السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذا في هذا الفيديو إن شاء الله سنصحح بعض التمارين الخاصة بالسنة الأولى إعدادي مسلك دولي علوم الحياة والأرض، تجهيزا بالنسبة أو استعدادا للفرض المحروس الثاني. إذا نبدأ على بركة الله بخصوص السؤال المرقم برقم 2. دونك قال لك سيدي compléter le texte en utilisant les termes suivants، يعني أتمم النص بما يناسب من الكلمات الآتية. عندنا لا تخاشي أو بيان تخاشي يعني الرغامات، لي ستومات الثغور، هما الثغور كيكونوا في لي فوي، انسبيري يعني المستنشق، اكسبيري المزفر. Donc la première phrase, pendant la respiration l'air فراغات est riche en dioxygène. Donc quel est l'air qui est riche en oxygène? Est-ce qu'il est l'air inspiré ou bien l'expiré? Donc la vraie c'est inspiré. Donc نديرو تما في الجملة الأولى قبل الفراغ inspiré. صحيح. نمشيو مباشرة بالنسبة للجملة الثانية. قال لك le créquis utilise لي pour respirer dans l'air. قال لك اسيدي الجراد لو كريكي هو الجراد، قال لك ايتيلي شنو كي ايتيليزي بور ريسبيري دون لير، باش يتنفس في الهواء. شنو كيستعمل؟ لي تراشي، يعني القصبات ديالو، القصبات. صافي لي تراشي، حيت عنده نوع من التنفس، عنده نوع ديال التنفس تراشيان. صحيح. دونك الجملة الثالثة لي زيشانج غازو chez les plantes se font essentiellement à travers des petits orifices. هاد لي بوتي اوريفيس او لابيل سا سون لي ستومات، لي ستومات. دابا غادي نمروا مباشرة بالنسبة لا تخوازيام كيستيون. قال لك اسيدي في لا تخوازيام كيستيون كوشي لا بون ريبونس، يعني وضع علامة في المكان المناسب. الجملة الأولى قال لك لا كولور دو لو دو شو شانج en présence des dioxyde de carbone CO2، يعني اللون ديال الماء الجير كيتغير في وجود ثنائي أكسيد الكربون، وهذا صحيح. صحيح، هذا اقتراح صحيح. الجملة الثانية pendant la nuit، خلال الليل les plantes libèrent le dioxyde de carbone CO2، وهذا اقتراح صحيح أيضا. إذا في الليل النباتات فهي كطرح ثنائي أكسيد الكربون وكتاخذ الأكسجين، يعني كتقوم بعملية التنفس. أما في النهار يعني فاش كيكون الضوء في لا ليميير، النباتات ils libèrent l'oxygène, c'est-à-dire elle libère l'oxygène et elle prend ce qu'on appelle le dioxyde, le dioxyde de carbone. Ce phénomène on l'appelle c'est la photosynthèse. C'est la photosynthèse يعني التركيب الضوئي. دونك من دابا الجملة الثالثة قال لك اسيدي pendant la respiration chez l'homme le dioxygène passe des sangs vers l'air alvéolaire. إذا فهذا اقتراح خاطئ، لأن pendant la respiration chez l'homme le dioxygène passe de l'air alvéolaire au sang، يعني كيمشي من l'air alvéolaire للدم. صافي، إذا هذا اقتراح خاطئ. الجملة الأخيرة le poisson، السمك، الأسماك، لو بواسون السمكة respire par les poumons، يعني أن السمكة فهي تتنفس بواسطة الرئتين، وهذا اقتراح خاطئ، لأن الأسماك les poissons respirent par les bronches. صافي par les bronches. صافي يعني بواسطة الغلاصم وليس الرئتين. صحيح. D'abord, la dernière question. Remplacer, quatrième, remplacer sur le schéma les différents organes qui composent l'appareil respiratoire. يعني عندنا l'appareil un dessin de l'appareil respiratoire. عندنا l'œsophage اللي هو المريء، les bronches قصبات، عندنا البرونشيول قصيبات، ساك الفيولور كيس هوائي، تراشي ارتير يعني الرغمة، وعندنا فوس نازال يعني حفر أنفية. يعني نمشيو للأول، السهم الأول الفوق. إذا شنو هذاك؟ هذاك سون دي فوس نازال يعني حفرة أنفية. السهم الثاني هذاك سي لا تراشي ارتير، تراشي ارتير. السهم الثالث هذاك سون دي برونش، سون دي برونش. السهم الرابع هذوك سون دي برونشيول، برونشيول.
صحيح. اي لا ديرنيير السهم الاخير هذوك سو سون دي ساك الفيولور، يعني اكياس هوائيه او اكياس سنخيه. صافي. اذا كنتمنى ان التمرين يكون واضح وباين، راه بسيط للغايه. اذا فهو عنده علاقه بالدرس ديال التنفس. صحيح. دونك اللي يحتاج شي حاجه ما ينساش انه يراسلنا في لي كومونتير، وان شاء الله غادي نجاوبوا. ما تنساوش ان هذا الفيديو تبارطاجيوه. بالنسبه للناس اللي شافوا الفيديو ما ينساوش انه يوضعوا في الاخير لايك باش تعمل فائده. صافي. اذا الى اللقاء في فيديو مقبل بحول الله. مع السلامه.